السلام عليكم، رمضان كريم وكل سنة وانتم طيبين. النهاردة كده بداية أول يوم رمضان، لسه مخلصين سحور ولسه مخلصين صلاة الفجر الحمد لله. النهاردة كده عندنا اكتف كده جامد جدا إن شاء الله، هنعزم الشباب بتوع السكن كله، فهننزل ناخدكم معانا كده النهاردة في رحلة من أول ما ننزل نشتري الحاجة واحنا بنحضرها واحنا بناكل مع بعض بنفطر مع بعض بإذن الله. دعواتكم ربنا يعدي على خير. الساعة دلوقتي يمكن 5:30، فدوبك هننام شوية كده ونرجع نصحى الصبح بدري عشان نلحق نجيب الحاجة بإذن الله. فتابعوا معانا كده نشوف اليوم هيمشي ازاي. يلا بينا. السلام عليكم تاني، صباح الخير. بعد ما صحينا متأخر 1:30 تقريبا، احنا طبعا نايمين الساعة 5 مع انا كنت صحيت قبليها، بس يعني قعدنا نتمرقع لحد 1:30. المهم نازلين دلوقتي ان شاء الله نروح نجيب كده بعض الحاجات اللي ناقصانا عشان نبدأ نعمل الأكل، ويا رب نلحق. تعالوا معانا كده نشوف هنجيب الحاجات منين وفين وكل الأكشن الجميل ده. وصلنا عند المكان اللي هنشتري منه التمر دلوقتي ان شاء الله. هو شخص من الجزائر بقاله فترة طويلة هنا، اسمه بغدادي، عنده تقريبا معظم الحاجات اللي انت محتاجها هنا كمسلم. طبعا المحل زي ما انتم شايفين كده. طبعا دلوقتي بعد ما وصلنا عند السوق الشعبي او السوق اللي فيه لحمه، خضار، فاكهه، منتجات كتير جدا من المنتجات اللي مش موجوده في المحلات العاديه اللي هي تعتبر حلال. ان شاء الله وصلنا عند بغدادي، المكان اللي هنجيب منه التمر. هو شخص جزائري بقاله فتره هنا، عارفينه بقالنا فتره، شخص كويس جدا. انصحكم باي حد محتاج يجيب لحمه او محتاج يجيب تمر او محتاج يجيب اي منتج من المنتجات العربيه اللي تكون دايما متاكد ان هي حلال، هي هتلاقيه جوه ان شاء الله. بس تعال عنده وقول له من طرف ادم، وهو ان شاء الله هيظبط لكم الدنيا. يلا بينا نخش نشوف هنشتري ايه. طبعا معظم المحل هنا بيكون فيه منتجات حلال زي ما احنا شايفين كده. هنا عندكم مثلا حاجه زي السوسيس، طبعا كله هنا موجود حلال، من الاشياء كويسه جدا وشيء انت واثق فيه 100%، لان في بعض الشركات بتكون حاطه دايما بس مجرد ختم او حاجه، لا هم هنا بيكون لهم معاملهم الخاصه وليهم مزارعهم الخاصه اللي بتكون متاكد 100% ان الموضوع حلال. فطبعا برضو دوت هنا متغلف جاهز. في هنا بعض الحاجات تانية برضو بتبقى زي السوسيس، بس مش يعني بيكون كده بالقطعه او بالحبه يعني، وبرضو نفس الفكره كله حلال. من الحاجات الجميله جدا اللي انتبهت لها هنا ان موجود عندهم فطير مصري، انا مش عارف ازاي بس فطير مشلتت يا جماعه، والله العظيم سعره مناسب جدا. فهنجيبه وناخد واحد النهارده نجربه ونشوف كده ايه الدنيا. يلا بينا نشوف هيبقى طعمه عامل ازاي. طبعا احنا دلوقتي هنعرف في منطقه درجابل. منطقه درجابل دي هي المنطقه اللي فيها المحل اللي احنا جبنا منه اللحمه وجبنا منه التمر. المنطقه دي تعتبر مشهوره بان فيها سوق كده صغير، ويعتبر سوق حلال، في خضار، في فواكه، في منتجات عربيه، وفي منتجات اصلا كمان اسلاميه بشكل كبير. ودوت شعار درجابل. طبعا دلوقتي معانا لقاء كده خفيف سريع مع الاخ بغدادي، هو الشخص اللي اتعرفنا عليه جوه في المحل، صداقه يعني كده من فتره، بس بصراحه شخص كويس جدا، فخلينا كده نعرفكم عليه معانا. السلام عليكم، معكم اخ بغداد من الجزائر. انا عندي 10 سنوات هنا في هذا المكان يكترينبورغ. عندنا لحم حلال 100%، نذبحوه بنفسنا، ويأتون عندنا الإخوة العرب كثير هنا. ومرحبا بكل الإخوة المصريين والسوريين وكل العرب. الله يخليك. ودائما نحن نفعل خصم للأخوة العرب. الخصومات كل ما بتيجي بيعملها خصم على طول. نعم. لو جيت بقى قلت له من طرف ادم هيكون خصم اكتر ان شاء الله. مشكلة. فتعالوا ان شاء الله تمور على مناسبة رمضان، لحمة حلال كل يوم، كل انواع اللحوم الباردة موجودة برضو بشكل حلال، فتعالوا تنورنا هنا باذن الله. طبعا دلوقتي الساعة 5 والفطار الساعة 7، يعني قدامنا ساعتين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بس مش عارف نلحق ولا لا، ضيعنا وقت كتير جدا في المواصلات عبال ما جبنا الحاجة، فربنا يستر. لسه دلوقتي رايحين نجيب الفراخ ونروح نجيب الرز وبقية الحاجة ونطلع نطبخ في السريع كده عشان نشوف الفطار هيجهز ازاي. يلا بينا نروح نشوف هنعمل ايه. طبعا دلوقتي احنا جبنا 3 فرخات، الفرخة 1.5 كيلو علشان نعملها في الفرن كده نشويها. يلا نشوف هنعمل ايه، محتاجين ايه كمان. أهلا رمضان
رمضان جاء أهلا رمضان رمضان جانا أهلا رمضان. تعالى يا ابراهيم قفل لي الكاس ده يا ابراهيم بالله عليك. صوت طيبين وبصل ما خليني اعيط، انا مش قادر، انا تعبت خلاص. رمضان جانا أهلا رمضان. كله ان شاء الله يفطر معنا حملة افطار صائم التمر. الحمد لله ذهب الظن ابطال العروق وثبت الاجر باذن الله. مستنيين اكل حاليا يعتبر متاخرين اكتر من نص ساعه عن الفطار. بجد الموضوع كان صعب جدا، يعني اليوم كده كان في السريع، رحنا جبنا كذا حاجه وفي الاخر برضه اتاخرنا، بس يلا قدر الله ما شاء فعل. اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. ما تنساش ان ليك دعوه دايما مستجابه مع اول حاجه بتحطها في بقك. ادعي لنفسك وادعي للمسلمين جميعا. تقبل الله منا ومنكم صالح الاعمال. رمضان جانا أهلا رمضان. قولوا معانا أهلا رمضان جانا. كل سنه وانتم طيبين. الحاج بيرد على عشان كله بياكل.